السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. هنعمل النهاردة يعني وصفة غدا كده سهلة وسريعة وبسيطة، يعني رز وخضار كده، حاجة كده بسيطة جدا بس لذيذة وشهية يعني وسهلة التحضير، ما بتاخدش وقت. تعالوا نشوف هنعمل ايه مع بعض. هجيب طاسة على النار تكون غويطة شوية او حلة، مش هتفرق. هحط فيها شوية زيت، ومعايا هنا حوالي ربع كيلو من اللحمة، قطعتها قطع زي ما انتوا شايفين كده. طبعا الكمية على حسب عدد افراد الاسرة. انا العدد قليل، انا واولادي صغيرين، فده يدوب علينا. فانت لو العدد عندك كبير زودي براحتك. هشوح بقى اللحمة كده في شوية زيت او سمنة الافضل، يعني لو موجود سمنة كده اي نوع سمنة برضو بتديها طعم حلو خالص. هقطع عليها بصلاية كده، وابتدي اشوح كده البصل مع اللحمة. طبعا حابة تسلقيها اسلقيها، بس انا بحب الطريقة دي اكتر يعني. هجيب كمان فصين من الثوم وهقطعهم كده افرمهم، يعني زي كأني بقطع بصلة كده على اللحمة والبصل كده، وابتدي اشوح. طبعا حابة تسلقي اللحمة اسلقيها، مش حابة يعني الطريقة دي افضل، يعني دي تمشي ودي تمشي. بس الطريقة دي البهاريز بتاعت اللحمة بتفضل في الاكلة زي ما هي، ما بتطلعش في الشرب، فبتبقى حلوة. حطيت ملح، حطيت فلفل اسود وكمون. تمام. حطيت شوية مية صغيرين عشان اللحمة تستوي فيها الاول. طبعا مش هحط ملح خالص دلوقتي لحد لما اللحمة تستوي. وهنزل بالطماطم بتاعتي، عصير طماطم او صلصة متفرزة. دي صلصة متفرزة كانت عندي في الفريزر، فاخدت الكمية المناسبة منها وحطيتها على على اللحمة كده، واسيبها تستوي. طبعا ممكن عصير طماطم يعني. هقلبها بقى من وقت للتاني. طبعا هنعمل مع بعض فاصوليا خضراء، طبعا عندي في الفريزر. فيعني الخضار من الاكلات الحلوة جدا والمفيدة للاولاد، فمن وقت للتاني كده لازم الاولاد ياكلوا دايما اكلة او اكلتين في الاسبوع من الخضار والطبيخ بتاعنا العادي اللي اتربينا عليه. وبرضو الاكلات التانية بتاعت المطاعم برضو نعملها لهم، بس ما نقطعش اكلات الخضار دي خالص لانها مفيدة جدا للولاد. هنزل بقى بالفاصوليا بتاعتي بس تكون مجمدة عشان ما تنزلش الماء بتاعتها، وهبتدي بقى اقلب فيها واشوحها كده. حسيتها مش كفاية، رحت حاطة بقى الكيس، كان كيس كبير يعني، فقلت اعمل كمية حلوة. من الاكلات اللذيذة جدا الاكلة دي والله العظيم، مفيدة جدا ومغذية، ويعني لازم نعود الولاد على الاكلات دي. حطيت شوية مية وهسيبها بقى تستوي مع نفسها كده. بس هو ده كان غدانا النهاردة يعني، لحمة وخضار عادي. طبعا زودي على حسب عدد افراد اسرتك وشوفي بقى. هنغطي عليها ونسيبها تستوي، وهجيب برضو حاجة غويطة، طاسة غويطة او حلة، وهنعمل بقى شوية رز بشعرية طبعا عشان ناكل بيه الخضار. هحط شوية زيت وهحط شوية شعرية. نبتدي بقى نحمر يعني الرز بشعرية العادي خالص بتاعنا اللي كلنا بنعمله، اللي متعودين عليه ومتربيين عليه. هنبتدي بقى نحمر الشعريه وما نغمقهاش قوي عشان الرز ما يبقاش تقيل وطعمه تقيل، وكمان عشان خاطر لونه ما يغمقش بغمقان الشعريه. فدايما نخلي الشعريه ذهبي كده فاتح عشان خاطر الرز يبقى معاكي جميل. هنقلبه كده ونشوحه شويه في الزيت علشان يبقى مفلفل، مهما تحط ميه ما يعجنش منه. طبعا ده رز مصري. حطيت ملح، وهحط لكل كوبايه رز كوبايه ميه. تمام. وقلبي فيه كده كويس وشوحيه علشان خاطر ايه، يبقى مفلفل وجميل معاكي، ما يبقاش معجن. هحط بقى المية سخنة او باردة على حسب ما بتحبي، لو سخنة يبقى افضل. باردة برضو بتدي نفس النتيجة، بس الفرق ان السخنة بتخليه يعمل معاكي اسرع يعني، بتفور اسرع وتستوي بسرعة. اما الباردة بتاخدي وقت على ما ايه، على ما تبتدي تغلي مع الرز ودي الرز يتشرب. نقلت بقى الرز على حلة على عين تانية، وجبت بقى الايه الخضار على نفس العين عشان خاطر ما اغيرش الكاميرا من عين لعين. يعني ابدل الحاجات بس ما ابدلش الكاميرا عشان تبديل الكاميرا صعب. وهنا خلاص كان قربت على السوا. هحط كمان شوية مية كده واسيبها تكمل سواها، واحط الملح بتاعي طبعا حسب الرغبة، بتحبي زيادة بتحبي قليل بتحبي مظبوط. وهنا خلاص كانت استوت معايا.
وبس كده، ده غدانا النهارده، وده الرز بتاعنا اهو استوى وجميل. هنغرف بقى ونشوف بقى اكلنا الجميل. غرفت لكل واحد فينا يعني طبق رز كده على شويه خضار وحته اللحمه، فانا واولادي مش كتير، فالاكل كان بجد لذيذ وشهي ومفيد جدا للاولاد، والاولاد حبوه جدا بالطريقه دي. فانتي جربي اعمليه، وجربي تدخلي لاولادك الخضار دايما في الاكل، ده هتفيديهم جدا. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو لايك واشتراك.